بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الإخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في البداية رمضان مبارك سعيد على الجميع، يدخل لكم الصحة باش ما تمنيتو. اسمحوا لنا لخبرنا عليكم. نبداو بالموضوع الاول، هو حذاري تخلي الموتور ديالك عند شي واحد. الموضوع الثاني الاسباب او اللي سولنا على l'embrayage، الاسباب اللي تخلي الموتور ما يتيريش. نوريكم واحد l'embrayage original تبدلات، عاد بدلناها لمولاها. الموضوع اللي من مورا اللي سولني على الزيت mélange 4 temps، واش ممكن تميلونجا مع 103، ويسولني على l'axe ال original او ال plateau ال original. نحاول نهضر في فيديو شوية مطول، ندخلو في الموضوع الاول، ما نطولو شوية الفيديو، ما نكثروش الهضرة بزاف. هو حذاري تخلي 103 عند شي واحد، او موتور او اي حاجة. المهم الموتور ديالي ما تنعطيه حتى شي واحد، نادرا، غير طلبني كاع لصقني تنوصلو، اما باش نعطيه ما نعطيش. المهم انا في العمل ديالي واحد السيد تنعرف واحد المدة 3 سنين، جا طلب من عندي الموتور. المهم قال لي نمشي لهنا ونجي، المهم عطيته الموتور. المهم واحد نص ساعة جابوا لي، حط لي الموتور، مشى في حالته، وانا ما قلبتوش هذيك الساعة. تا ركبت عليه بغيت نجيبيه، شي بيا البلاطو ديال الكروه تيلعب، قمت انا alors ما طارش من بلاصة، déjà داير لي انا الحديد انا تما عادية ماشي مشكل، جيت على داك الاخر ماشي مشكل. وفي نفس الوقت اي حاجة ديالك انت ما يوقعش لك فيها المشكل، ولكن الا طلبتيها من عند شي واحد يوقع لك فيها المشكل، تتولي محاشم معاه او مخلصها ليه في بيكالا. المهم اي واحد تيكون وقع ليه déjà واقع ليه هذا المشكل هذا مع حاجة ديال بنادم او ديال انسان اخر. المهم جبتها للدار انايا، حليت غير البلاطو، صحابني غير البلاطو، حليت لقيت لورمانه مهرسه، قلت ماشي مشكل. بدلت البلاطو، لقيت عندي l'axe ديال ال pédale مضروب، قلت صافي خليتها نبدلو. ولكن المشكل الاكبر اللي ما حملتوش هو اللي فشلني، ما خلانيش نبقى نصور او هادي او نحط شي فيديوهات. نعتذر منكم مرة اخرى. انه شنو دار هاد المقص هذا، عوجوا ليا ولات الموتور راهي مليل لهيه، البلاكه ما بقاش مقاد مع البلاكه، وطلع لي الدم. وحاولت نرجعها ما باش ترجع ليا، جبت واحد ما كانش عندي جعبه انايا، ديتو عند ال cycliste، بقات دار لي واحد الجعبه، كرفص لي هاد المقص هذا، الصباغه ما بقاتش تكرفصت، وبقات يعوج ال garde-boue بيديه باش يجيبو مقاد زعما مع البلاكه، وخا جاب ما جاتش كيما كانت اصلا النهار الاول. خليتها انا هكاك، جبتها من عنده، خدا مني 30 درهم، جبتها من عنده، ما عجبتنيش انا، مبقاتش ديك الوقيته مبقيتش عاجباني 103، مبقيتش مرتاح حتى بدماغي. قلت انا كون وصلتو ما نعطيش الموتور ديالي، ما كون جات على البلاطو ماشي مشكل، ولكن من هاد المشكل هذا ما. المهم خديت واحد الجعبه، دبرت واحد الجعبه، عيطت على واحد الصديق عاونني، المهم رجعتها بزز. ولكن واحد المشكل اخر كنت لقيتو فيها، هو ان هنايا في amortisseur ات واحد تيركب عادي، ولكن الاخر ملي تنهبطو ما تيوصلش لبلاصتو، وهذاك تيركب عادي، وهذا تيبقى شوية مهزوز، تيدخل صحة، خصني تندخلو صحة هاد ال clou مع المقص. اذا المقص ولا داير بحال هكا شي شوية مهزوز على بعضياتهم، ما بقاتش. انا في هاد الحالة هادي خصني نصاوب هادشي قبل ما نصبغ، عرفتي المدة هادي باش صاوبت راه ماشي نقول لك نهار او يومين او 3 ايام، هادشي تقريبا شي 25 يوم، كل مرة نخدم فيها، كل مرة نخدم فيها. حتى هاد المقص هذا باش حكيت ليه هاد الصباغه طلبت مني شي 4 ايام، كل مرة ربع ساعة، ثلث ساعة، ربع ساعة. المهم ملي قرب رمضان حاولت بديت تنسرع باش تكون واجدة في رمضان. المهم تقريبا راه شي 25 يوم هذيك ما تنحركهاش. المهم ركبنا هذا، شدينا هنايا لقينا هذا مهزوز على هذا، الاخر تيركب تيهبط عادي، ولكن تيبقى واحد l'espace هنا ما تيبغيش يدخل. شنو درت هنايا؟ ركبت هادي ركبتها وحيدت هاد البياسه هادي، هاد l'amortisseur حليتو وهاديك ركبتها، جبت واحد الطرف ديال ال planche غطيت هادشي هادي، ضربتها بمطرقه واحد 4 الضربات، رجعات ولات تركب هادي عادية بدون ما تهبط لتحت، والاخرى تتركب عادية. صافي تاكدت، بدا نبقى قلبت مع جهة البلاكه لقيتو مزيان، حيدت هادشي هذا، عاد بديت تنحك، عاد بديت تنصبغ، عاد ركبت هداك الشيء مورا، عاد نشف، عاد ركبت هداك الشيء. المهم التغييرات اللي غيرناها، صبغنا هاد المقص هذا، بدلت هاد البلاستيك لتحت، تبدلها غير بهادي، باش غير بيدوزه. هادي ساهله على حساب الغيص، تنقص ما يتلاحش ليا الغيص من لهيه. المهم بيدوزه قطعت على جوج مرات. كنت الخطا الاول خطات في المرة الاولى ما جبتش داكشي هو هذاك، المرة الثانية عاد قديت داكشي. ضروري تطيح في هاد المشاكل هادي. المهم هادشي اللي بدلت، هادشي نيطواييتو، ال bougie نيطواييتو، اما هادشي ما تحلش نهائيا كيما راكب، هادشي بقى هو هو، داكشي ما تحلش. هاد نيطوايه بالماء، والبوجي حليتو نيطواييتو عاود ركبتو، وبدلت هاد البلاطو هذا لان الاخر كان خسروا ليا تخسر. وعندي هاد l'axe هذا مضروب، هذا خصني نبدل هاد l'axe كامل، ما انا بغير نركب ضروري خصني نبدل هاد l'axe ونبدل هاد لورمات اللي في هاد البلاطو، لان هاد البلاطو داير مع داك لورمات اللي مضروب هنا، لاننا غا موليتو بلامون باش نركب نسيركيلي وصافي. وهاد l'axe هذا اللي سولنا على ال original في هذا راه ما تيكونش، هذا تيخرج مع ال moteur d'origine. هاد l'axe تاخذ غير ديال تونس او ديال تركيا، حتى هما تيخدموا، ولكن الاسباب باش يموتوا هادو هما كاين بعض المرات لورما تتهرس تما، تتحرد مع هذا بحال يوقع ال plateau ال original، او بعض المرات فاش بغيت تبدل لورمات في هنايا تتركبهم تضرب عليهم بالمطرقه تيخرج ليهم واحد الحرف، surtout في العاديين خرج ليهم واحد الحرف، ملي تيتزير تتخشي البلاطو هنا تيدور تيجرح هذاك، تولي مبدل. هذا دار شي 50 درهم، هذا تيتباع كان رخيص واحد الوقت، دابا حاليا 50 درهم تيدير. والطريقة الثانية عاوتاني هو la graisse، la graisse ثاني الا تكون عاوتاني دار شي la graisse qualité عيانه ثاني تا هو تيخسر لك عاوتاني مع هادشي هذا. والاغلبيه لورما تتهرس لورما او الطريقة تركب لورمات باش يمشيو هذا. اما بالنسبة لل plateau d'origine ما تلقاهش، تلقاه بواحد الثمن غالي وتلقاه مسيركي عاوتاني ضارب الطريق وتلقاه واسع من هنايا. من الاحسن خذ جديد، خذ تونس، المهم خذ حاجة مزيانه، تونس او تركيا حاجة غالية، ماشي تمشي داك الثمن رخيص. الثمن رخيص راه ما خدامش، غضربك واحد المدة مشى. بحال خديت انا واحد البلاطو موتيكو من نوع موتيكو ما عرفتش شينا ماركة، وباعوا لي واحد السيكليت حاج بقيت en panne، باعوا لي بثمن غالي هو رخيص، دايرة شي 70 درهم ولا ما شحال تيدير، هو باعوا لي مع 80 درهم 90 درهم ولا 100 درهم باش باعوا لي، ما ضربش والو، شهرين ولا 3 شهور مشى داكشي. من الاحسن بلاطو خد ديما حاجة مزيانه. ندوزو لهنا نهضروا على l'embrayage original كيفاش دايرة. صبغنا هذا ملي كنا تنصبغوا المقص، دوزنا معنا هذا خليته secours، هذا cache l'embrayage. بغينا نبدلو شوية، عندي جوج قلت هذا نصبغو بالاحمر. المهم في الحطه ديالو ها هي، واخا تيبان شوية بجايب العين بحال هكايا. المهم هي normalement ال SP الاولى كانت تكون حمراء وتيكون عندها ال cache حمر، وال SP الكحله الاولين فرنسا تلقى عندهم بحال هذا، تلقى فيهم كحلة وتلقى فيها هذا كحل، ولا لقيتيها حمراء تلقى فيها هذا ال cache حمر. المهم حنا صبغناه secours وصافي. المهم ندوزو لهاد l'embrayage هادي، نحاولو ما نطولوش الفيديو. المهم هادي l'embrayage original، اللي تيعرف هادي راه بدلتها لواحد الصديق، هادي original فيها وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، راه تيعرفوها هادي d'origine. هادي رمزي، هما راه بحال بحال، ولكن كاين اختلاف في داك التقيبات. هادي عندها هنا، هادي عندها هنا، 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 ما عندهاش هنا، بالعكس هادي واحد الصديق جابها مولاها قال لي موتور مركب لها سيلندر ارسال ما تتيريش، تجري واحد شوية تقليعها مزيان، تجي واحد شوية تتولي تغوت. تنشوف انا ما دارش هو ال cache، تنشوف تنقول له اخويا هذا راه l'embrayage عندك اصلا مصدي، الا كيبغيتي تجري هادي اصلا هو l'embrayage داير بحال هكا. المهم حلينا l'embrayage، قلت نشوفوا l'embrayage نديرو ليه la graisse ونشوفوه. المهم حلينا l'embrayage فيها poulie من نوعية اخرى، هذيك ال poulie محلولة تعرفوها، هي شوية ضاربه هادي ميته شي شوية من هنا، هادشي بدلناه كامل. هذا مايو، انا المشكل ديال هذا المايو هذا هادشي ماشي مشكل، هادشي ما كانش يطلع، كانت تقريب علاش بالماء والغسيل وال cache ما كاينش. المهم شي صدق لورمات ما تيدوروش، ومحلينا بزز هادشي بزز. الباقلي هنا لقيناه محفور بلورما تيدور هكاك coincé، هادشي راه متيدورش. دير لي dégrippo هادي. ولكن المشكل الوحيد اللي لقينا فيه ها الصبابط ديالها هما هادو، ها الصبابط ديالها. عاد نهضروا على المشكل، هما صبابطها وحده جهة مزيانه وجهه مهلوكه. بلاستيكه ديالها هي هادي ثاني مضروبة من هنا بزاف. وكاين المشكل هنا شنو وقع؟ قلت له هادشي راه ما خدامش. قال لي علاش؟ قلت له عندك اخويا هادشي واسع، فعلا عنده هادشي واسع من هنا، هو هادشي واسع، واخا نديرو جلده تخدمها واحد المدة لوح غتخدمها عاوتاني غادي ترجع ما تطولش معاه. هذا هو ال défaut. دابا مثلا هذا يقدر يبيعوا لك قديم d'origine بحال هذا، يبيعوا لك بالثمن هو ميت. علاش نقول لكم تفاداو الحاجة قديمة d'origine ولا هذه، تفاداها من غير الا كانت نقية، pièce نقية نقية. هذا مزيان ما فيه حتى مشكل. هذا هاو شوف هنا كي دايرين. شوف هذه هنا كي دايرة، شوف هادو مقادين في التقابي ديالهم، هادو واسعين وساعون هنا. يعني واخا دير الجلدة ديرها غليظة تخدم واحد المدة صافي، دغيا الموطور دغيا لو الصبابط يترخفو. filetage مزيان. هادي ماشي مشكل، هادي الصدا اللي فيها راه تحيدو، ولكن المشكل عندها هنا ما نقطعوهم ونسوديو وحدين اخرين ما يجيوناش في العبارة عاوتاني. المهم بدلنا لها راس complet، خدا الراس بال poulie، راس l'embrayage وخدا poulie. تقامت لي الغادي قضية شي شوية، الراس خدا 2200 وال poulie خدا بشي 50 درهم ولا مع 60 درهم باش خداها. المهم عاد ركبنا ليه وحلينا ليه داك الصبابط، صبابطو جداد ورقنا ليه الصبابط، عاد ولا الموتور تيتيري. المهم الاسباب ديال هادشي هذا هو هادشي ما تيتحلش دا ليه la crise، وال wax ديالو هما هادو ما جبدناهم غير بزز. هاد ال wax مبغاش يخرجوا لينا هادشي، كل l'axe من نوع. هادشي كيحلو شي cycliste، هذا l'axe اللي كان فيه وهذا l'axe اخر كان فيه، هذا نوع اخر، هذا اللي معروف، وهذا شوف كيفاش داير، هذا مركبين ولا كان شي صدى حفر هاد البلايص هادو كاملين خلى الموتور ما يتيريش. هذا سبب من الاسباب اللي تيخلي 103 ما تيريش، هو l'embrayage اللي كانت ميته. بحال هادي تسمى ميته coincée، لا لورمات ما خدامين فيها، لا لورمات لا هاد ال poulie كانت تطلع مكوانسيه. ال poulie مبغاش تجبد لينا بزز، poulie من هنا مبغاش تجبد ليا هادي من هنا بزز باش جبدت ليا dégrippo عاد باش جبدتها مبغاش تجبد، وهي باقا خدامه من هنا، ولكن من هنا طابت هنا، دارت واحد الواد هنا تبقى تجلسي فيها الكروه. المهم هذه حاجة وحده اللي باقا خدامه فيها، هو هاد ال bague هذا تحيدو من هنا صافي ديال لورمات. اما لورمات راه ما خدامينش، واخا دير ليهم dégrippo واخا هما يخدموا، ولكن تلقاهم يحرحروا هادو انا سبعانين صدا. هاد ال bague هذا اللي مزيان، غير هاد ال bague الفوقاني. المهم هادي بالنسبة l'embrayage، هادي الا ما كانش يتحل خصك تقلب. اما الا كانت الصبابط هادو راه ما كانوا ميتين ما تيخليوش الموتور يتحل بزاف. وال poulie الا كانت تتلعب عاوتاني بزاف هنايا تيكون واحد شوية العزم ناقص. الا كانت ال poulie تتلعب هنا الحس وتا العزم ناقص، ماشي بحال الا كانت تكون مزيره تيكون الموتور تيطلع مزيان، تيطلع تسارع واحد، الاخر لا ما تيطلعش تسارع واحد، تيبقى يخرنن، يعطي واحد الصوت، وحس الموتور ضعيف. المهم ندوزو لموضوع اخر اللي سولني على الزيت. الزيت mélange quatre temps، quatre temps خصك تميلونجي بها تكون خفيفة، 10 W 40، ما ديرش 20 W 50، هذاك الشيء ثقيل ما خدامش لك، خصك دير الخفيف باش الزيت تدور على الموتور دغيا وما تخنقش الموتور وما تخنقلكش الشاكمه وما تصوتلكش البوجي، ما تضربلكش البوجي. اما الزيت الثقيلة تضرب لك البوجي. الزيت الثقيلة خصك دير منها غير غليقه في الصيف مع ال mélange، تكون mélangé وتحرك l'essence mélange مزيان. وبالنسبة لل mélange الاخر تدير غير غلاقه، انا تندير غير غلاقه من هذه يطرق، هذه تندير منها يطرق، نديرها في يطرق ووافيه 30 ملم وافيه، كسيري مع راسك سير كيما بغيتي. ولكن تندير زيت مزيانه، ما تندير زيت عادية او داك. الا خديت داك الحمراء او ديال الفريز تنقوي منها، ماشي تتخدم حتى هي، ماشي ما تتخدمش، ولكن تنقوي. هي احسن من ال cycliste دير راسك، الا عبرتي انت راسك وخا دير الزيت زايدة ماشي مشكل، اما تكون الزيت ناقصه زايدة ما تسببلكش مشكل، ولكن اذا كانت ناقصه تسبب لك مشكل. المهم تنظن هذا الموضوع هذا باين. اللي سولني على السكالسيه بانهم تيديروا ال pièces، تياخذوا ال pièces او تيسرقوا ال pièces. المهم بالنسبة للسكالسيه ما نقدرش نقول لك كلشي، ضروري تلقى بنادم طوب وحجر. وال cycliste اللي تيدير لك ال pièces او تيبدل لك ال pièces، كاين النوع ديال السكالسيه اللي تيبدل حيد لك ال pièce من عندك انت نيت، من موتورك نيت، وتيغسلها وتيركبها لك هي نيت، تيبيعها لك وحسب لك خدمة وداكشي. وكاين داك النوع ما تيربحش، ما تيطفروش هذاك النوع، تيربح مرة جوج ولكن ما في حياته ما يطفروش. اما الا كان تيخدم الله ما تيضيعش اجر المحسنين، اذا كان تيخدم الخدمة ديالو مزيانه ربي ما يضيعوش. وهذا الشيء راه ما كاينش غير في جميع المجالات، ماشي في السكالسيه، وما تنعممش انا السكالسيه كاملين، غير البعض، غير هذوك اللي ناقصين في دماغهم هما اللي تيديروا داكشي. وراه واخا يدير هو داكشي راه تتمشي ليه هو حاجة اخرى، تخرج ليه خطيه، تخرج ليه شي مصيبة كسيده، تخرج ليه شي حاجة ما يعرفهاش منين خرج، تخرج ليه هو في صحته، بزاف ديال المشاكل. وهي من الاحسن باش دير الموتور عندك، الموتور ديالك عند ال cycliste، خصك تكون معلم غير ال pièces بعدا. انت مثلا بغيتي تشري الموتور تكون معلمو على ما شناهي. نعطيك مثال بسيط، غير فيطر نقيطه في شي بلاصة، نقيطه في شي بلاصة، تتعرفهم، تتعلمتيها، مشيتش الموتور عند ال cycliste، لا ما لقيتيش ديك النقطة تعرف بان البياسات تبدلت او شي حاجة. اما لا، هذه اللي ما تيعرفش ال pièce، اما الواحد اخر تيعرف الموتور ديالو ال pièce اللي راكبه فيها. المهم هادشي اللي نقول لكم، والله يهدي ما خلق. المهم في المواضيع الاخرى ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تعرف هاد الساروت هذا ديال 103 original ديال لينجا، تعرفوا d'origine. والمشكل الثاني اللي تيكون فيه هو انك تاخذ جديد وما تيعطيكش ال réserve. ال réserve تيعطيك مثلا كاس او نص كاس، بحال واحد الصديق كان عنده لينجا، ال réserve ما تيحسبلوش ليه بزاف، تنقول انا تيبقى ليا يطرو، هو ما تيبقاش ليه تقريبا حتى كاس، عرفتي دار ال réserve صافي عرف l'essence يسالي ليه، يزيد بيه شوية صافي خصو يكب l'essence صافي سالا بقى la réserve. لا هكاك خايبة تكون شاد الطريق ولا هادي، تيعلمك الموتور بانه تيبقى لك واحد ليطرو ولا يطرو la roue. ثاني حاجة كيفاش تعرف tableau original، عفوا الساروت original، هذاك في موضوع اخر. وموضوع ثاني اللي نهضر عليه هو tableau de bord ديال رمزي او لوحة القيادة ديال 103 في رمزي contact. المهم راه عندي وحده دابا نوريها لكم، تنشرح عليها ان شاء الله، نوريها لكم دابا نيت. كما تتعرفوا الخوت هادي تيعرفها، هذا هو ال tableau de bord ديال رمزي، ها هي ال compteur رمزي contact. انا حاليا ما نركبوش انا الموتور لان انا بغيت نركبوه يجمع لي شي شوية الخيوطه. المهم تنهضر عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله. تنظن هذا خدام هاد ال compteur، دابا نجربوا واحد الكابلي قدامكم ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله ونجربوا. هذا الساروت ديالو ما عنديش، ولكن ديبانيت الساروت ديالو من واحد القفل عندي في الموتور هو اللي خدم لي. انا نجيب السوارت قبل ما نقطع هاد الفيديو هذا. المهم الخوت اللي حل ليا هاد الساروت هذا، ال contact اللي دوروا ليا هو هاد الساروت هذا، هذا هو اللي دور ليا ال contact. يعني هكا ضرب pédale en marche هكا سكت بحال coupe-courant، غير هذا contact مستد. الا حيدتي ال contact مثلا وقفتي عند مول الحانوت هادي بلا ما تحتاج تسد بهذيك، يعني واخا يجي تحيد ال contact سكت، تحيد ال contact واخا يجي يدفعها ما ديماريليش. هادي هي الميزة اللي في رمزي، زوينة هاد الميزة هادي. المهم هذا هو الساروت اللي خدم ليا هادي. بقى السوارت المعلقين هنا، خدم اللينجا. والمهم عندهم ديك الطربوش. المهم انا يخدم ليا ماشي ما يخدمش، ولكن غادي يجمع ليا الخيوط. تنوري لكم فيديو الاخر، الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم اكتفي بالقدر، ما سخيناش بكم، والسلام عليكم.